وانت الحقيقة انت انسان يعني ماخذك الاتجاه واضح جدا، مغسول دماغك، مسوي لك. اي نعم مغسول غسل دماغ. انت انسان، وانت الان انت تدور على قضايا مصلحيه. هذه مصلحيه. شوف الان احنا كلنا اسمع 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 اسمع، انت انسان، اسمع، انا لا في حالك. انتم خونه، داعش ارهابيين، الخائن انت، داعش الخائن انت اللي تجيب الضابط بالجيش العراقي ووقت الروابط والشرطة 83، تاريخك كلها اعرفه انا، مو خليني اسال. 83 الرواتب من الجيش العراقي. نعم نعم، وطلعتك الحكومة السعودية للدنمارك. لا تدخل القضاء الشخصي. ممكن اسالك؟ لا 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 لا.